Okay، السلام عليكم، توكم شباب، ان شاء الله زين. وياكم محمد، رجعت لكم في مقطع جديد من عالم single player في ماينكرافت. اليوم مقطعنا شباب راح اسوي آلة تطوير وراح نبني بوابة النذر وياكم. فما ادري لا راح ندخل الكهف اللي مالتنا ذاك القديم ونكمل بيه، او راح اسوي بوابة النذر وآلة التطوير. Yep، لحظة ارجع لكم. باقي يا شباب، رجعت لكم. بس خلينا بس الدروع. Okay، yep، خلينا نكتب اسم احد المشتركين هنا اللي متفاعل بالقناة. فسويت هذا التغيير البسيط، بس حط صندوق، حط بيدن اللوحات. Okay، بس المتفاعل واللي راح يعطيني افكار على الحلقة الجاية، ان شاء الله راح ينكتب اسمه هنا. Okay، فاسمه هو حمودي، حمودي AR. و yep، بعد لي جوا خطأ. Okay، ينكتب حمودي AR، ولي جوا هو الاسم كامل، بس يعني ما يكفي على اللوحة، ف yep، نكتب ايضا حمودي، حمو دي. Okay، هذا هو اسمه اللي الولد متفاعل من زمان بالقناة. Okay، هنا ما عليكم، هاي اسم القناة. Okay، خلينا نرجع اللوحات. Okay، وهسه خلينا ننطلق على الكهف، بس خلينا اخذ ال pickaxe. Okay، عندي pickaxe هنا، وسوينا pickaxe diamond ايضا. Okay، ثلاثة، وعندي هنا pickaxe. Okay، خشب، نحتاج بعض خشب لان نحتاج منه منه. Okay، خشب، ناخذ حجر و bucket مي لان طابين الكهف احنا، كل شي يصير. وناخذ الخشب، واعتقد عندي، okay، ستيكات عندي. Yep، خلينا نسوي pickaxe ال diamond لان راح نكسر بيه هذا، شو اسمه، نسوي منه. Okay، pickaxe diamond، ال obsidian. Okay، يلا خلينا نطلع. خلينا نص الصوت. Okay، عالي عليكم. Okay، yep، okay، عندنا هنا المزرعة كملت. Okay، برجع ناخذها. خلينا نطلع للكهف مالتنا. او okay، خلينا ناخذ shovel لان انا صاعد ب dirt. Okay، هم زي ما طلعنا جالسة تيهنا. Okay، بسرعة بسرعة بسرعة. عندي shovel اعتقد. Okay، هذا بس مو راح هذا الواحد ما عندي. Okay، عندي. Okay، عندي. Yep، خلينا نطلع. Okay، طبعا كيف انا عند مكانه وحطيت عليه اشارة ان يعني ندله، فالاشارة هي راح تشوفوها تضحك. Okay، حطيت عليه iron. الكهف خرافي، كل شي لقينا. عشان هناك فلت. Okay، خلينا ننزل لي جوا. Okay، سننزل لي جوا. بس لحظة، ما اعتقد انا هذا الطريق اللي نزلت منه. Okay، اعتقد هو نفس الشي. خلينا ننزل. اوه، هذا ال pickaxe خرافي، خلينا نستعمله شوية، فهم ما عندي. Okay، خلينا ننزل. Okay، Okay، منا مكاني، بس انا شلون صاعد ما ادري. Okay، خلينا ننزل منه. اوه، هذا هو الكهف، هذا هو الكهف. Okay، خلينا نروح منه. اي okay شباب، وصلنا. What the fuck؟ Diamond! والله والله شباب، ولا ادري بي. Okay، احنا بذيك الحلقة اعتقد نهيناها هنا. اي okay، نهينا الحلقة هنا. Okay، ما هنا اخذنا ال gold وقلت لكم okay شباب، وما ادري، اي طلعت من هنا بعد، ولا ادري اكو diamond. والله والله حظ خرافي لك، كيف مو طبيعي. Okay، راح ناخذ، اوبا، الله عبالي خسرت. Okay، راح ناخذ ال diamond. والله حظ خرافي. بدون game mode شباب، يكتب game mode راح ينحذف تعليقه، لان بطلوا هذا السوالف مال الجهال. واحدة diamond واحدة، معقولة؟ Diamond واحدة، يلا عادي، المهم كلمة اسمها diamond، عادي يلا. Okay، طيب، اخاف ما تشوفون. What the fuck؟ مرة شباب، 15 like ثانية. Okay، 15 like، 15 like. هاي شباب، الرحلة حتكون كهفية. Okay، لافيز، والله كهف مو طبيعي، الكهف الخرافي هذا. 15 like شباب، شنو السالفة؟ 15 like ما تسووها؟ شنو السالفة؟ شنو السالفة؟ Okay، واحدة، اثنين، ثلاثة، راح نكمل الرحلة الكهفية مالتنا يا الحبيب. Okay، خلينا ناخذ هذا. Okay، Yep، خليني كم واحدة وارجع لكم. Okay باقي يا شباب، رجعت لكم. طبعا جمعت 16 وحدة من هنا. Okay، ال redstone ما راح اخذه لان ما احتاجه. Okay، نطلع من هناك على جهة ال lapis اللي شفناه، اعتقد منه. Okay، منه، وناخذ هذا ايضا. Okay، واحد. Okay، ناخذ ذني. Okay، ال lapis وين يا حبيب؟ Okay، هذا ال lapis. Okay، بس خلينا نشوف هنا. Okay، ماكو شي، خلينا ناخذ ال lapis وراح يفيدنا بالتطوير ايضا. شوف هنا شكو ماكو. هلا، هاي منو؟ بس هذا خلينا نربيه. احترق احترق، خرب انه ما احترق. اوه، lapis. Okay، والله لا، diamond منا منا بعد diamond. نطلع الثلاثة. Okay، طلعنا احنا الثلاثة وزيادة. Okay، خلينا ناخذ ال lapis اللازلي يا الحبيب. Okay، Okay، نحتاج جوا، ماكو شي. Okay، Okay، نحط واحد هنا، ونشيل هاي. Okay، yep، خلينا نشوف وين نروح هسه. Okay، هذا iron، خلينا ناخذه. ال iron يفيد كلش، جاتنا اختراعات هواي وافكار هواي خرافية راجع لكم شباب. Okay، Okay، والله مكان ما ادري شنو اقول لكم عليه. Okay، خلينا نشوف من هنا شكو. سجلت. Okay، والله شكلها بيها خير. والله كل شي ماكو، فقر. خلينا نطلع احسن. Okay، خلينا نطلع منه. Okay، مكان يخوف، بلكت بي diamond. شكو. Okay، هسه نصعد، ناخذ هذا ال iron الحبيب. Okay، ماكو شي. خلينا نصعد فوق نشوف شكو ماكو. تعالوا نستمع كل ما احتاج اجل هذا الكهف لان يقول عايف ماكو مكان. Okay، خلينا نطلع من جينا. Okay، منا. Yep، خلينا ناكل بس. Okay، gold، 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 gold. Gold ما ادري ما احتاجه، لا golden apple اسوي عن طبيعتي ولا شي، بس ناخذ احتياط. وهم يعتبر نادر اعتقد. قرب لززتني. Okay شباب، نروح منا. Okay، مسدودة. Okay شباب، جاني Enderman. شبيك شبيك؟ تعال، شبيك شبيك شبيك؟ رب هلا طحن عين. هذا Enderman يفتهم. ايش يا Enderman؟ لا سوالف يفتهم، مو مثل باقي الموبات. كيف شكله فقر، خلص شي ما بي بعد. Okay، yep. خلينا ناخذ lapis lazuli. Okay، yep. اعتقد خلينا نطلع من هذا الكهف التعبان. ناقص شي جايين. انا بعد ما راح اخذ لان صار عندي كمية كبيرة. اوه، lapis. Oh my God، oh، وين؟ Okay، خلينا نصعد. شفت لافز اعتقد. قالنا بس 6. Okay، باقي يا شباب ما بقى شيء ونطلع. Okay، yep، شوف وين. Okay، قريب. Yep، خلينا نلم هاي الحظيرة. Okay، خلينا نلم الحظيرة. يا حظيرة مزرعة، على ما اسوي لي حظيرة جديدة بالقناة وبالعالم. Okay، باقي بس هذا اللمة. Okay، لمينا كله. Yep، بعد هنا ما عندنا شي، ان هذا الاسم انضاف. Okay يا اصدقائي. ف yep، راح ينزل مقطعنا هذا، راح نبني بوابة النذر، وراح نسوي آلة التطوير ونطور غراضنا يا الحبيب. Yep، وصلونا 15 like، خسرانين. Yep، مع السلامة.